من سعى للنجاح سيأتيه بالصبر والكفاح، ومن تمسك في النجاح نال ما تمنى وارتاح. حدثت هذه القصة في السودان. كانت هناك امرأة تسمى عوضية، ولدت في عام 1951 في مدينة كردفان في السودان. وكانت هذه السيدة تعاني من الفقر المدقع حقا، وقد حرمها الفقر من التعليم وأشياء كثيرة أخرى في حياتها. فمنذ ولادتها أصيبت بشلل الأطفال، وأصبحت معاقة وغير قادرة على الحركة. ولكن عندما كبرت تزوجت من رجل بسيط للغاية يعمل بسيارة يسحبها حمار، وهذا العمل بالكاد يوفر لهم ضروريات الحياة. لذلك كان عليها أن تعمل رغم أنها من ذوي الاحتياجات الخاصة. فاقترح عليها أحد أصدقائها بيع الشاي. في البداية رفضت، لكنها وافقت بعد ذلك. فقد بدأت في الجلوس في الشارع لبيع الشاي، وهناك طاولة أمامها بيع الشاي وقصب السكر والفول السوداني وتبيعهم للمرة. وكان عملها في مكان يسمى المولد في منطقة تسمى أم درمان، وأصبحت مشهورة هناك بالنسبة لأولئك الذين يريدون فنجانا من الشاي. ولكن بعد فترة من عملها ظهرت حملات من الشرطة ضد من يبيعون الشاي في الشوارع، لأنه ممنوع بيع الشاي في الأماكن العامة، فهناك متاجر فقط خاصة بذلك. وعندما كانت الشرطة تداهم بائع الشاي من وقت لآخر، كان الذين يبيعون بجانبها بمجرد وصول الشرطة يقوموا بالهرب، ولم يتم القبض عليهم لأنهم يتمتعون بصحة جيدة. إلا عوضية لأنها كانت معاقة لم تستطع الهرب، فتجلس مكانها ويقوم بأخذ منها جميع بضائعها ويذهبوا. ثم تبدأ عوضية مشروعها من جديد، وتشتري سلعا جديدة تتعلق بالشاي وتجلس في نفس المكان، ويشتري الناس منها حتى وصول الشرطة ويأخذون جميع بضائعها مرة أخرى. بقيت عوضية على هذا الوضع لمدة 4 سنوات، فقد خسرت كل ما خسرته وفازت بما فازت به، لكنها صنعت سمعة طيبة لنفسها وكانت محبوبة في مكانها، وكان الناس يذكرون المكان باسمها فقط. فقد أصبحت شخصية مشهورة في الشاي، ويأتي الناس إليها من أماكن بعيدة. وكان المكان الذي كانت تبيع فيها عوضية كان قريبا من مكان الصيادين، وكان الصيادين يمرون عادة من ذلك المكان الذي تجلس فيه. لذلك كان بعضهم يخرج من النيل ومعه السمك، ثم يأخذ الشاي من عوضية ويعطيها بدلا من النقود سمك. أخذت عوضية هذا السمك وقامت بطهيه، وبدأت في بيع السمك المطبوخ للناس. وصحيح أن شايها كان لذيذا، لكن تبين أن السمك هو الأفضل، فجاء الناس لها من أماكن بعيدة جدا للشراء من أسماكها المطبوخة. ثم جاءت الشرطة مرة أخرى وقاموا بضبط كل شيء، وبدأت من جديد، وظلت تبيع الشاي للصيادين ويعطونها السمك ثم تطبخه وتبيعه هي. وهنا قررت عوضية أن تأخذ متجرا خاصا بها بدلا من أن تأتي الشرطة وتأخذ كل شيء وتبدأ من جديد مثل كل مرة. فأخذت متجرا في مكان قريب منها، وأصبح المتجر يتوسع، وبدلا من أن يأتي الناس إليها في الشارع بدأوا يأتون إلى متجرها، واتسعت مساحة المحل حتى وصلت إلى 1500 متر. وقد وظفت أكثر من 30 شخصا من أقاربها والأشخاص المحيطين بها من الأرامل وذوي الاحتياجات الخاصة والأشخاص المحتاجين حقا. وكان هؤلاء الأشخاص من الذين لم تسمح لهم الشركات في السودان بالعمل فيها كما كانت هي في السابق، لأنها كانت معاقة ولا يمكن تعيينها في أي وظيفة. توسعت عوضية ونمت، وكان سوقها في كل شهر أقوى مما كان عليه من قبل، ولم يعد متجرها ذلك المتجر البسيط
البسيط الذي يزوره الناس والصيادون، بل أصبح مكانا لرجال الأعمال وكبار الشخصيات واللاعبين والفنانين المشهورين. فقد تطورت بسرعة وبشكل كبير، وعندما تطور متجرها بهذا القدر كانت توفر منه المال، واشترت أرضا وبنت أكبر مطعم للأسماك في السودان. فقد كان دخله يزيد عن 10,000 دولار في اليوم الواحد. وفي نفس الوقت كانت عوضية تكرس حياتها للعمل الخيري، فقد أسست منظمة خيرية لذوي الاحتياجات الخاصة، وتقوم بتعليم الشباب الحرف اليدوية وتقدم لهم دورات تدريبية حتى يتمكنوا من الحرفة بشكل جيد. وبعد ذلك أقامت مصنعا خيريا وكان جميع العاملين فيه من المعاقين، وأصبحت سفيرة اليونيسف في السودان، وقد ساعدت جميع العمال الذين كانوا في مطعمها في الزواج، واستأجرت لهم منازل قريبة من المطعم حتى يتمكنوا من القدوم إلى المطعم دون تكلفتهم نقودا في السيارات. وبعد 20 عاما من العمل في هذا المطعم، للأسف في عام 2014 اندلع حريق بالمطعم واحترق المطعم بأكمله، ولكن حمدا لله لم يصب أحد بأذى، ولأنها امرأة شجاعة وقوية ولديها الكثير من الأعمال الصالحة، فقد عادت كما كانت من قبل وأفضل بكثير. تم تكريمها بوسام التميز في السودان لأنها تعتبر من أكثر النساء قتالا في السودان. وعلى الرغم من أنها تمتلك الكثير من المال، إلا أنها لا تزال تقف في مطعمها وتعمل به، فرغم كل الظروف التي مرت بها وإعاقتها، إلا أنها نجحت في النهاية لأن كان لديها التصميم على النجاح رغم ظروفها. وربما كان هناك الكثير من الناس في الشارع معها، وبمجرد وصول الشرطة استسلموا ولم يعودوا أبدا، ولكن ما كان لديها من تصميم وحماس لم يكن لديها خيار آخر. وقد أصبحت عوضية اليوم واحدة من أغلى النساء السودانيات ومن أكثر النساء تحفيزا، وهناك آلاف النساء اللواتي يعتبرن عوضية مصدر إلهام لهم في الحياة. فلا شيء صعب إذا استمرينا وعملنا بجد، فبالتأكيد سنصل إلى أهدافنا. فيجب أن تتذكر في كل مرة هذه الكلمات للاستمرار. فهل تعتقد أنه عندما كانت عوضية فقيرة توقعت ذات مرة أن يكون لديها أكبر مطعم سمك في السودان؟ بالطبع لا، لكنها في الواقع وصلت إليه وامتلكته. فستأتي أهدافك خطوة بخطوة وليس دفعة واحدة، فكل شيء يأتي من العمل الدؤوب، ولكل مجتهد نصيب. من سعى للنجاح سيأتيه بالصبر والكفاح، ومن تمسك في النجاح نال ما تمنى وارتاح. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.